إذا متابعينا الكرام، في هذا الخبر العاجل والمهم، أطلقت مالي عملية عسكرية واسعة النطاق لضرب آخر المواقع أو آخر المعاقل ديال حركة الأزواج في تين زواتين. وهذا العملية العسكرية والإعلان عنها يأتي بعد أقل من 24 ساعة من التصريحات الغير المسبوقة لسفير مالي في الأمم المتحدة ضد نظام حظيرة الجزائر. والمعلوم على أن تين زواتين هي منطقة حدودية مع حظيرة الجزائر، وسبق للقوات المالية أن قصفت تين زواتين وقتل فيها جنود جزائريين تستر عليهم النظام الجزائري. نرجع كذلك للتصريحات ديال يوم أمس ديال سفير ممثل مالي في الأمم المتحدة الذي وصف النظام الجزائري بالمخبول ووصف النظام الجزائري بالمجانين. وطبيعة الحال راه نشرت لكم التصريحات ديالو بالصوت والصورة يوم أمس، اللي مازال ما شافهاش يرجع لي الفيديوهات ديال يوم أمس وغادي يلقى التصريحات ديالو. إذن مالي اليوم تطلق عملية عسكرية واسعة النطاق ضد آخر المعاقل ديال الأزواديين، والتوتر ما بين مالي وحظيرة الجزائر وصل لمرحلة غير مسبوقة، ولربما أن مالي سوف تتجه للمزيد من التصعيد ضد نظام حظيرة الجزائر، خصوصا وأن السفير ديال مالي قال كذلك بأن الرصاص سيواجه بالرصاص، وبأن مالي ليست بولاية جزائرية، وبأنها سوف تدافع عن سيادتها. إذن مالي يوم أمس تتهم الجزائر بإيواء إرهابيين، هذا كان التصريح ديال سفير ممثل مالي. وقال كذلك دون احترام حسن الجوار، وتصف الممثل ديال الجزائر في الأمم المتحدة بالمخبول، وصفوه بالمخبول، كيتكلموا على عمار بن جامع الذي يعتقد بأن مالي ولاية جزائرية. وزيدوا وانتقد وزير الدولة والمتحدث باسم الحكومة المالية العقيد عبد الله مايغا التدخل الجزائري في بلاده، واصفا إياها بالدولة التي تأوي الإرهابيين. اسمعوا مزيان، هذا التصريحات ديال مالي ماشي ديالنا احنا، وذلك خلال كلمته أمام الدورة 79 لجمعية العامة للأمم المتحدة في نيويورك، والتي بثها التلفزيون المالي. هذا ووصف ممثل المالي في ذات الكلمة المندوب الجزائري في الأمم المتحدة بالمخبول الذي يعتقد خطأ أن مالي ولاية جزائرية، وذلك ردا على تصريحاته التي أدان فيها الجيش المالي الذي قام بهجمات على المتمردين الأزواد بطائرات بدون طيار أسفرت حسب التعبير ديال الجزائري عن مقتل مدنيين في بلدة تين زواتين الحدودية حسب وصف ممثل الجزائر في الأمم المتحدة. هذا ذات القصف متابعينا الكرام اللي ماتوا فيه جنود جزائريين، قتل فيها جنود جزائريين وتستر عليهم النظام الجزائري. إذن وأكد الوزير المالي في كلمته أمام الدورة 79 لجمعية العامة للأمم المتحدة في نيويورك أن الجزائر تلعب دورا مشوش ولا تحترم حسن الجوار، وأضاف إن لم تكن الجزائر تحترم مالي بسبب وقوفها معها في حرب التحرير ولم تحترم حسن الجوار والجغرافيا المشتركة بين الشعوب، فعليها أن تعلم بأن مالي ليست ولاية جزائرية. وأشار الوزير المالي أن مبادرة الجزائر قد ماتت، كيتكلم هنا على الوساطة ما بين مالي والأزواديين، وأن ما تقوم به الجزائر هو التشويش والتدخل الخطير في الشؤون الداخلية لمالي، مشيرا أن الجيش المالي المنتشر في جميع أنحاء البلاد والحكومة المالية تبنت استراتيجية شاملة ومتكاملة تهدف إلى استعادة سلطة الدولة على الأراضي الوطنية بأكملها. كان هذا التصريح ديال الوزير المالي يوم أمس. اليوم كما قلت لكم وبعد أقل من 24 ساعة على هذه التصريحات، مالي تطلق عملية عسكرية في تين زواتين، آخر المعاقل ديال الأزواديين. وكما سبق وشرحت، تين زواتين فيها قسمين، قسم داخل في مالي وقسم داخل في حظيرة الجزائر ولا الحدود داخل حظيرة الجزائر. وسبق لمالي أن قامت بقصف تين زواتين قتل فيها جنود جزائريين ومدنيين جزائريين، ونظام حضارة الجزائر تكتم حول الموضوع، خصوصا حول المسألة ديال مقتل الجنود الجزائريين. الآن عندنا هذا التصريحات اللي كانت غير مسبوقة صراحة، خصوصا أن الوزير المالي وصف عمار بن جامع بالمخبول ووصف النظام الجزائري بالمجانين. هذه في الحقيقة هي ما تجنيه
الجزائر من العبث ومحاولة التدخل في الشؤون الداخلية للدول دول الجوار. اليوم متابعينا الكرام، وصل النظام الجزائري لواحد المرحلة اللي خلاته يكون منعزل على مستوى المنطقة، حتى شي حل ما بقى كيحملو، حتى شي حل ما بقى كيحمل النظام الجزائري، ولا يتعامل مع النظام الجزائري. والآن وصلنا لواحد النقطة اللي تكلمنا عليها شحال من مرة، النقطة والحقيقة التي تقول بأن الجزائر جرثومة في المنطقة، بأن الجزائر جرثومة في المنطقة وتعادي مصالح كل الدول ديال المنطقة. ولاحظوا معي على أنه في الوقت اللي كان الوزير المالي يفضح النظام الجزائري ويتهجم على النظام الجزائري، في نفس الوقت كان هناك إعلان التحالف ما بين المغرب ودول الساحل، ما بين المغرب ودول الساحل، نيجر، مالي، تشاد، بوركينا فاسو. يوم أمس أو يوم الجمعة الماضي حينما اجتمع وزير الخارجية المغربي ناصر بوريطة مع وزراء الخارجية ديال دول الساحل، على رأسهم وزير الخارجية ديال دولة مالي اللي كان حتى هو حاضر، واللي تكلموا كذلك على مشروع منفذ الأطلسي ما بين المغرب ودول الساحل. وزراء الخارجية ديال دول الساحل أشادوا بهذه المبادرة، وأشادوا، هذا هو المهم، أشادوا بالإنجازات على أرض الواقع، أي أن مشروع منفذ الأطلسي بدأ تجسيده على أرض الواقع. مشروع منفذ الأطلسي متابعينا الكرام مع دول الساحل فيه إقبار وإنهاء لملف الصحراء المغربية إلى غير رجعة، إلى غير رجعة. هادشي علاش حاول النظام الجزائري على أنه يعرقل هذا التحالف باستهداف الأمن الداخلي ديال هذه الدول، مالي، النيجر، تشاد، بوركينا فاسو، لكن ما قدرش وواجه تصعيد من طرف هذه الدول، خصوصا دولة مالي اللي سمعنا التصريحات ديال الوزير ديالها يوم امس والممثل ديالها في الامم المتحده، اللي قال بصريح العباره ان النظام الجزائري يأوي الارهابيين ويستهدف الامن ديال دول المنطقه والشؤون الداخليه ديال دول المنطقه. حينما تستفيق الدول على هذه الحقيقه، وكنسمعوا الان التصريحات ديالها علانيه في الجمعية العامة للأمم المتحدة، ماشي في أي مناسبة، في الاجتماعات ديال الجمعية العامة للأمم المتحدة، فهنا كنقولوا بأن كل دول المنطقة ذاقت ضرعا بهذا الجرثومة اللي خلاها لنا المستعمر الفرنسي، وكل دول المنطقة تنتفض من أجل انتزاع هذا الجرثومة من المنطقة. وأولى الخطوات متابعينا الكرام تحالف المغرب مع دول الساحل الذي يرعب النظام الجزائري لأقصى درجة. متابعينا الكرام، خليوا لي الاراء ديالكم والتعليقات ديالكم، غادي نشوفكم في فيديوهات قادمه مع المزيد من التفاصيل. دائما وابدا لا غالب الا الله، وعاشت المملكه المغربيه الشريفه.